إزعاجكم في هذا الوقت المتأخر. لقد أوصل السيد أوغاوا جانشان إلى البيت. على كل أهلا بك، تفضل. حسنا. أخيرا نام تارو بعد عناء طويل. شكرا جزيلا لك أمي. شعرت بالنعاس وأنا أحاول أن أجعله ينام. هل أعد لك الشاي؟ لا شكرا لك، سأنام. يبدو أن جونيتشي سيتأخر الليلة. لم لا تنامين أيضا بعد أن تنتهي من التنظيف؟ تصبحين على خير. وأخيرا عاد جانشان. لا حاجة لأن تدق الجرس كثيرا، ستوقظ تارو. مساء الخير، من أنت؟ مساء الخير. أكو لقد عدت. جانشان. ملابسي ليست مناسبة. هذه زوجتي. كيف حالك؟ اسمي أوغاوا، أعمل في الشركة التي يعمل بها ساكاموتو. رأيته صدفة فقمت بتوصيله. تشرفت بمعرفتك. سأقوم بإعداد قهوة. لا سيدتي أرجوك، يجب أن أنصرف. أوغاوا، لا تقل هذا. هيا تفضل أرجوك، هيا. جانشان على حق، أرجوك تفضل. لا أرجوك، أنا جئت فقط لأوصل جونيتشي إلى المنزل. ماذا يحدث؟ آسف لإزعاجكم في هذا الوقت المتأخر. لقد أوصل السيد أوغاوا جانشان إلى البيت. شكرا جزيلا لك. جونيتشي، ألم تجد سيارة أجرة؟ التقيته أمام الشركة فادعيت أنني لا أجد سيارة كي يوصلني. ألم تكن بحاجة لأن أوصلك؟ أردت أن تزورني. على كل أهلا بك، تفضل. حسنا. هيا تفضل. حسنا، عن إذنك. تفضل اجلس. لا أحد ينتظرك في البيت، أليس كذلك؟ أتشرب القهوة؟ لا شكرا، سأبقى بضع دقائق. آسفة لأنه ليس لدينا الكثير لنقدمه لك سيد أوغاوا. أرجوك سيدتي لا تزعجي نفسك. تصرف وكأنك في بيتك. شكرا جزيلا لك سيدتي. لا يوجد ما نقدمه له. أي شيء سيفي بالغرض، إنه يفتقد العائلة والطعام المنزلي. لا يهم نوع الطعام. أكو أعدي أي شيء. هيا بسرعة. قول هذا أسهل من تنفيذه. ماذا سأعد له؟ أكو، ماذا ستعدين للضيف؟ هل نطلب طعاما جاهزا أمي؟ فالمحلات ما تزال مفتوحة. لا جونيتشي قال إنه دائما يأكل في الخارج. علينا أن نعد له طعاما منزليا لذيذا. يا إلهي، سنطبخ في هذا الوقت. أكو، خذي لهما عصير التفاح. حاضر. والآن سأرى ماذا يوجد في الثلاجة. يكفي شكرا. ليس لدينا الكثير، ولكن أرجو أن يعجبك. آسف لتطفلي هكذا، والحقيقة إنني أحب العصير الطبيعي. أكو أوغاوا عكسي، فقد كان مولعا بالدراسة. عليك أن تأخذ منه بعض الدروس جانشان. إنهم مستمتعون بوقتهم. هذا مخلل منزلي الصنع، جرب. حقا؟ شكرا لك. مخلل الملفوف لذيذ جدا. حماتي تحضره بطريقة لذيذة. هناك الكثير منه. تفضل، كل قطرة ما تشاء. إنه ألذ مخلل تذوقته في حياتي. لقد أفاق تارو، هذا صوته. تارو هذا صديق لبابا. مزاجك جيد تارو. تارو، هيا تعال إلى والدك. أين تذهب تارو؟ أهلا تارو. إنه وسيم وجميل مثل أبيه. هذا لطف منك. أنا تارو. أحبه تارو. أوغاوا شخص محظوظ، أينما ذهبنا يحظى بشعبية كبيرة. أكو،
الطعام جاهز. هل يمكنك مساعدتي؟ بالتأكيد. لم أتناول طعاما كهذا منذ فترة طويلة. الحقيقة استفدت مما كان متوفرا في البيت. صدقيني سيكون رائعا. الأنواع التي أحبها كلها. أرجوك تفضل واخدم نفسك بنفسك. تارو، دع السيد أوغاوا يأكل. شكرا لك. إنه لذيذ، صدقيني لذيذ جدا. كنت أخشى أن لا يعجبك سيد أوغاوا. أنا سعيدة لأنه أعجبك. صح آكو؟ أجل؟ الحمد لله، شكرا جزيلا لكم على كل شيء. لقد تأخر الوقت كثيرا. أكرر أسفي لإزعاجكم في هذا الوقت المتأخر. ما رأيك أن تمضي الليلة هنا سيد أوغاوا؟ أنا أجل يا صديقي، لم لا تفعل؟ أجل سيد أوغاوا، فالوقت متأخر جدا للعودة للبيت. أجل، لكن لن يضيرك البقاء هنا الليلة. لا مانع لدينا على الإطلاق. حسنا. هكذا جيد. أحضري وسادة آكو. حاضر. لا، ليس تلك. أحضري وسادة مملوءة بالقطن. هذه هي أمي؟ أجل، إنها هي. القطن يبقي الرأس باردا فتنامين بشكل أفضل. حقا أمي؟ لم أكن أعرف. يا له من قمر جميل. صحيح. إحدى ليالي الربيع. استمتعنا الليلة، أليس كذلك أمي؟ أجل. إنك إنسانة طيبة جدا أمي. صباح الخير. صباح الخير. استغرقت في النوم طويلا، أنا آسفة. الحساء جاهز. أضيف الأعشاب فقط. هل قمت بهذا؟ نعم. يبدو أنه يوم جميل آخر. أجل، إنه كذلك. مزاج أمي جيد منذ البارحة. غسلوا ثيابي. شكرا جزيلا لكما على كل شيء سيدتي. تشرفنا بمعرفتك. وأنا أيضا كنت سعيدا. أنا آسف جدا لتأخري. وداعا. وداعا جانسون. العم ذاهب إلى العمل. وداعا تارو. وداعا تارو، باي. أتساءل ما الذي أصاب أمي يا ترى؟ أمي؟ ما هذا؟ ما الذي في يدك أمي؟ آكو، انظري. صورة من هذا؟ إنه زوجي. هل لاحظت من يشبه؟ أنت محقة، إنه يشبه السيد أوغاوا. لقد ذكرني به كثيرا آكو. هذا يفسر شرودها. تفضلي أمي. أمي الصورة. يا لطيفتك. بالمناسبة، قال أوغاوا إن تارو سيكون شابا وسيما جدا عندما يكبر. بالطبع سيكون وسيما مثلك، أليس كذلك؟ طبعا، إنه حفيدي الجميل. آكو، أمي. ما المضحك؟ لا شيء جانشان. لا تبالي. إنكما تتصرفان بغرابة. هذا سر بيني وبين آكو. صحيح أمي. ما خطبكما؟